خواتاتي، شوفوا هنا شنو واقع. شوف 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 شوف، الواحد يرد بالو، رد بالو ملي تكون شي عاصفه، رد بالو. شوفوا شوفوا، راه طاح كاع. شوف البنات، هذه راه طايحة في الحي الحساني، هذه راه طايحة في الحي الحساني، هذه طايحة في مدينة دار بيضاء. شوف الحمد لله، شو الحيط، شو الحيط كامل رابه، الحيط كامل رابه. يا ربي السلام. يلا سيري سيري، مشيو سيروا مشيو. شوفوا شوفوا الفوق، شوفوا الفوق شنو طالع. شوفوا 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 شنو طالع. سيري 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 سيري، ودخلوا لديوركم بلا ما تخرجوا في العاصفة. انا راني خارجه، مخرجاني غير خدمة، لا كون ما الخدمة ما نخرجش، ولكن الخدمة اللي مخرجاني يا خوتي. اللي ما عنده ما يدير يدخل لدار، ولا ردوا بالكم من بحال هادشي هكا الطير. شوفوا الفوق كي داير، شوف يا رب بحال شي غادر. شوف الفوق كيفاش داير، السما كيفاش داير. الله يلطف بينا يا ربي، تلطف بينا يا ارحم الراحمين. انا غنحيد التليفون لا يطيروا ليا شي واحد ولا يطيروا البنات. كبر بلاتي. هانتوما البنات، هانتوما ال panneau طايح كامل، ها كامل طايح. يا ربي السلامة، كون طايح على شي واحد الله يستر. ما عرفت شنو هادشي عاوتاني سير كيطيح. ردوا بالكم اخوتي، ردوا بالكم. احسن حاجة الواحد يدخل دارو في هاد العجاج هذا، احسن حاجة يدخل دارو. شوفوا لي اش كيبان جاي. شوف انا اخوتي جمع التليفون راه حيت غير موطور صافي. النخلات تكا وكلشي تكا. شوفوا الدنيا كي ولات غبرة. يا ربي تلطف بينا يا ربي. ما عرفتش كتسمعوني ولا لا. شوفوا شوفوا الفوق العاصفة. شوف شوف، هذه في الدار البيضاء، هادشي هنا في الدار البيضاء. شو الغبابة، شو الغبابة، شوف طانويات مليوحين، حتى شي واحد ما خارج، كلشي حتى واحد ما خارج مع هاد العاصفة، العاصفة الغباريه، عاصفة. واو واو واو، انا غادي نوقف الفيديو ونجمع التليفون مع الموطور. عرفتي على عجاج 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 عجاج، والغبره الغبرة الغبرة الغبرة، والموطور غيطير، الموطور غادي يطير. شوفوا هاد العمارات كي ولاو، كانوا على مزيناتهم ولاو بيضين بالغبره. الله يلطف بينا يا ارحم الراحمين. وشوف بعض الشجرات طايحين، كاين شي شجر طايح surtout النخل راه هو اللي راه طايح. بنات واخا البرد والعجاج وهاد التقاتيل كامل، ومشيت لعند مول الطواجن في هاد العجاج هذا وخديت الطاجين، ها هو نصبته بالخضيره مخلطه. المهم ما استسلمتش البنات، ما استسلمتش. العجاج كان غيطيرني، كان غيلوحني. انا غادا اليمين وهو كيرميني الله يسر، كنمشي الله يسر كيرميني اليمين. الله يحفظنا ويحفظكم، وكنتمناو ما تكون حتى شي حاجة في شي بلاصة ولا هذا. وواحد يرد بالو من الكسايد، يرد بالو في وقت العجاج، ما يغامرش في وسط المدينة راه كيبان، ولكن صحاب l'autoroute الطرقان وكذا والبوادير، ردوا بالكم، ردوا بالكم من القزطير، القزطير اللي كيطير، عرفتي القزطير تا هو راه مشكلة. انا درت الطويجين ديالي البنات، دابا غنخليه يطيب ان شاء الله، راه باقا ما مغديه ما فاطره ما والو، بحال قولي غنديرو كاسكروط وعشا، حيت يلاه دخلت دابا. هذا البنات خبيز ديال الشعير، ضروري منه خبيز الشعير ولا خبيز القمح، ما كاين ما احسن منه للمعدة خوتي. بعدو من الخبز ديال ال force وسميتو خبز ديال ال force، وهذا واش تيقولوا ليه force force force، الدقيق الابيض، دقيق الابيض بصفة عامة. حاولوا تبعدوا من يا خوتي غير القمح والشعير، عجنوه بيديكم، واللي ما عندوش كيفاش يعجن شوف شي مراة هكايا يعطيها الدقيق يعطيها كذا ويكون كيتيق فيها وتعجن ليه، ولا اللي عنده شي وحده في الدار تعجن ليه، ولا شوفوا شي مراة كتبيع الخبز البلدي وبداو تشريوه من عندها، شي مراة اللي تعرفوها نقية وتجي تصايب خبز ديال الدار وجيبوا من عندها الخبز ديال الدار، احسن حاجة. لان هذاك الخبز الاخر كتلقاوه مفشفشه ومبطبطه ومنفوخه ومدكوكه غير بابا وبطعه، وداك الشيء عامر وكاك معمر وريحه ديال الزفوريه فيها، كتحليها واحد نص ساعة كتجي تلقايها نشفت، وديك النشوفيه فيها ما عرفت كيفاش دايرة، وكتبقى عندك 3 ايام و4 ايام في الدار وما كتكالش، وفي الاخر كتبقى حتى كتخرج. الخبيز ديال الدار تاكليه باش ما كتب الله، تاكليه بزويته العود، تاكليه بالزيتون، تاكليه بالطاجين، تاكليه غير بوحدو ناشف، كتحسي بالصحيحه ديالك وكيدير ركابيته لوليداتك وليك. ال barbe البنات، ها هي خديت ال barbe. عرفتي علاش؟ كنحس بركابيه ولاو يقفقفوا، ما بقاش عندي داك الجهد، نحس بركابيه ولاو يرعشوا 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 يرعشوا. حسيت ان ما بقيتش كناكل الحاجة اللي فيها. انا اصلا كان عندي فقر الدم شحال هادي، وكنت كندير ليه الاعشاب وداكشي، والحمد لله حيد مني. ولكن ملي كنرجع لهاد الوصفة ديال ال barbe وخيزو والمخينزه وكنعاود نبدا نطحنهم، الحمد لله كترجع ليا القوة ديالي، الحمد لله يا رب العالمين. لقيتها اليوم، ها هي جبتها، جبت معايا شوية ديال الرمان، هذه وقيته ديال الرمان. كذلك نتوما ملي تنقيو حافظوا بالقشره ديالو، ما ترميوش القشرة ديالو، حيت القشرة ديال الرمان البنات راه زوينة للمعدة وزوينه حتى اللي عنده المصران. انا حيت كنعاني بهاد المشاكل هادو، القشرة ديال الرمان البنات ديروها في هذا، في الحسوه، ديروها خويو عليها الماء وشربوه، ولكن ديروا المقدار، مقياس، ماشي الحاجة اللي فاتت حدا راه كتولي ضدها. معلقه صغيرة ديال القشور ديال الرمان مطحونه وتخويو عليها الماء وتشربوها، راه زوينة البنات المعدة والمصران. البنات داك الرمان اللي صورت معاكم، عرفتي واحد الوحدة لقيتها حالتها، ولكن بانت ليا سبحان الله من الفوق دابله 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 وبحال رطبه. قلت هادي، قال لي مزوق من برا شخبارك من الداخل. هاد المثل راه تقال على الرمان. هانتوما البنات هاد القشرة هادي هي اللي كنقول لكم جمعوها وديروها في الحسوه ديال الشعير وتشوفوا كيفاش كتجي. هادي تقطعوها طريفات صغار، تقطعوها طريفات صغيورين بحال الشكل ديال، المهم بحال هادي تقطعوها على 4، هاد الطرف هكا تقطعوه على 4 وديروه في واحد الصينية وتحطوه تنشفوه في الظل تيكرم، ولا طلعوه للسطح وغطيوه بشي زيف حتى يكرم، وجمعوه في شي قرعه وخليوه عندكم. فوق ما تبغيو طيبوا الحسوه ديال الشعير رميوه فيها مع الزعيتره، مع الزعتر، مع شوية ديال الجنجلان، مع حبه حلاوة والنافع. ويلي ويلي ويلي، ما نقولش لكم يا الفراتات يا الفرتيتات. عرفتي راه ديك الحسوه واخا بلا حليبه، ما ديروش الحليب، واخا ما تكونيش باغا تاكليها والزعتر وشوية السالمية اللي عندك، تشوفي ديك الحسوه بالاعشاب من السما كيفاش تجي. هذا غير الشعير تفنوا به بحال هكا وشوفوا صحي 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 ليكم ولوليداتكم ولا الرجالة ديالكم اللي جاو من الخدمة هكا عيانين، ولا شي واحد عيان، ولا شي واحد الركابي ديالو فاشلين، ولا الوليدات ديالكم ما عندهم صحة، ديروا هاد الطريقة هذه ودخلوا لهم الرمان في الحسوه اللي ما كياكلش هكا ما يقدرش عليه، وكرموه وطحنوه وخذوا منه معلقه صغيرة، نص معلقه، شوية شوية شوية، وديروه في واحد الكاس وبداو تشربوه على المعدة ديك 3 المرات في الاسبوع، كافيه الغرض البنات. وما تنسونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم، راه كتهمني. الله يحفظكم اخواتاتي من كل شر الفراتات والفريتات. خليت لكم الراحة في فيديو اخر ان شاء الله.